عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نديرو التعميل يعني الفاكتوريزاسيون اللي كيقول لي عمل ما يلي، يعني كنرجع المجموع الى جداء، يعني المجموع كيولي جداء. دونك كتكون عندي واحد الكتابة على هذا الشكل، عندي ك واحد العامل مشترك مضروب في واحد ا، عندي عاوتاني ك مضروب في واحد ب، او بيناتهم ناقص اما زائد او ناقص. دونك كنلاحظ نفس العامل المشترك، دونك كنحط العامل المشترك ندير عامل ا فاش مضروب هاد ك مضروب في الاول في ا بين الا كانت زائد ب او لا ناقص ب. ومن الاحسن نبقاو نديرو الاقواس، يعني ك عامل داك العدد الاول ولا داك الحد الاول، يعني الحد الاول يعني هذا ا، يقدر ا ميكونش عدد، يكون اكس زائد واحد، ولا يكون يعني واحد المجموع واحد اخر زائد ب او ناقص ب. لان علاش كندير الاقواس بعد ما كتكون ناقص، يعني الناقص عاوتاني ملي يدخل على ب كنحسب هادشي ما بداخل الاقواس. حنا غادي نديرو امثله تطبيقيه. اولا لا فاكتوريزاسيون يعني التعميل كنعض واحد المتطابقه هامه منشوره، يعني مكتوبه على شكل مجموع. كمثال تكون عندي ا أس 2 زائد جوج ا ب زائد ب أس 2. هاد الجوج هادي ماشي ديما كنلقاها مكتوبه على هاد الشكل، انا خصني نبرزها، انا خصني نبين هاد الجوج هادي، خصني تبان. زائد ب أس 2 كتكون شكون هي هادي؟ هي ا زائد ب الكل أس 2، ولا ا أس 2 ناقص جوج في ا في ب زائد ب أس 2 شكون هي هادي؟ هي ا ناقص ب الكل أس 2. ولا تكون عندي ا أس 2 ناقص ب أس 2 شكون هي هادي؟ هي ا ناقص ب عامل ا زائد ب. هاد لو ا او كاري في الاول مكيكونش باين، ا أس 2 كيكون مثلا 49. شنو هي 49 مثلا؟ هي 7 أس 2، كنكتبها هي 7 أس 2 صافي. 7 أس 2 نبينها على هاد الشكل هذا. ملي تبان لي على هاد الشكل شكون هي هادي؟ هي ا زائد ب الكل أس 2. نديرو امثله تطبيقيه. ناخدو هاد المثال التطبيقي. في الاول نبداو بهاد المثال السهل. لاحظ هنا 14 ا زائد 13 ا ناقص 27 ا. شكون هو العامل المشترك نسطرو عليه؟ هو ا و ا. دونك غادي نرجع ندير تساوي ا عامل كيف قلنا، عامل اش 14 زائد 13 ناقص 27، ونحسب هادشي هذا يساوي هي ا عامل شحال هي 14 زائد 13 هي 27. عفوا هنا خرجنا صفر، من الأحسن نديرو 29. نديرو 29. شحال هي 14 زائد 13 هي 27. 27 ناقص 29 شحال هي؟ هي 27 ناقص 29. شحال هي 27 ناقص 29؟ هي جوج، هي ا في جوج، ا في جوج. شحال هي ا في جوج؟ هي جوج ا. وكان ممكن نحسبوها على الكتابة. هنا غير درنا هاد المثال في الاول ساهل باش نبينو كيفاش كندير نعمل. كنسطر العامل المشترك وندير ا عامل مضروبة في الاول 14 الثاني 13 29، وكنحسب ما بداخل الاقواس ان امكن ذلك. ندوز لمثال اخر. عندي ناخد إيكغيك كيساوي 21 إكس ناقص 14. لاحظ هنا ما كيبانليش العامل المشترك، ولكن هاد 21 نقدر نكتبها على شكل ياش، نكتبها على شكل 7 في جوج في إكس، 7 في 3 إكس. وهاد ناقص 14 هي اللي نكتبها على شكل 7 في جوج. العامل المشترك شكون هو هنا؟ هو 7. غنعمل بهاد 7 عامل فاش مضروبة في الاول في 3 اكس ناقص فاش مضروبة في بيناتهم ناقص، ها هي ناقص جوج، ها هي. واضح؟ هذا هو التعميل، ها هو كان مجموع فيه فرق، ها هو ديتو جداء 7 مضروبة في شي حاجة. ندوزو لمثال اخر. ناخدو دي يساوي جوج اكس إيكغيك ناقص اكس أس 2. شنو هو العامل المشترك؟ لاحظوا هنا عندي اكس فوا إيكغيك، اكس مضروبة في جوج ومضروبة في إيكغيك، وهنا ناقص اكس أس 2. نحاول غير نحاول نقسمها ديكومبوزي. هي جوج اكس في إيكغيك ناقص شكون هي اكس أس 2؟ هي اكس في اكس. ونسطر على العامل المشترك ديالي هو اكس، وهنا هو اكس،
دونك نعمل داك إكس عامل فاش نضرب هاد الإكس هنا، نضرب في جوج و إيكغيك هي جوج إيكغيك، وهنا فاش نضرب في إكس بيناتهم ناقص هاهي، وهاني عملت. ناخدو مثال آخر، ناخد هنا مثال آخر سي يساوي 4 زائد إكس عامل 3 إكس ناقص 1 زائد إكس زائد 4 ناقص إكس زائد جوج. نسقط على العامل المشترك، لاحظ هنا 4 زائد إكس هي إكس زائد 4 بحال بحال صافي. دونك نعمل بيها ندير إكس زائد 4 عامل فاش نضرب في الأول في 3 إكس ناقص 1 هي خديتها كيف ما هي زائد عامل ناقص إكس زائد جوج كيف ما هي. لاحظ هنا نكمل الحساب ديالي منخليش هادشي هنا بالأقواس والمعقوفات، إكس زائد 4 عامل خليت الأقواس البرانيين هاهما وما بدا الداخل غنحاول نحسبو هنا مسبوقة باش حتى بشي حاجة بإشارة زائد، دونك تبقى الإشارة ديال الدخلاني كيف ما هو، وهنا الإشارة ديال الدخلاني كيف ما هو، يعني ناقص إكس زائد جوج هي ناقص إكس زائد جوج. هادو يتحسبوها هما حسبتهم 3 إكس ناقص إكس هي جوج إكس ناقص 1 زائد جوج هي زائد 1. لا هاهي هاهي ولات معملة. ناخد دابا مثال آخر، ناخدو هاد المثال هدا 4 إكس أس 2 زائد 6 إكس. شنو هو العامل المشترك؟ لاحظ أن هنا كاين إكس وهنا كاين إكس، دونك كاين عامل مشترك. لاحظ أن هنا 4 وهنا 6، دونك كاين شي عامل مشترك نحاول نفكك هاد 4 تفكك ياك، هي جوج في جوج في إكس أس 2 ياك، وهادي زائد شحال هي جوج في 3 إكس. لاحظ أن العامل المشترك هو جوج إكس، لأن هادي إكس أس 2 فيها واحد الإكس، فيها إكس في إكس، دونك هو جوج هنا عندي جوج عندي إكس، حتى هنا عندي جوج عندي واحد الإكس، دونك هو جوج إكس. العامل المشترك هو جوج إكس. فاش نضرب هاد جوج إكس باش نحصل نضربها غير فاش نضربها في جوج باش نحصل على 4 ونضربها في إكس هي زائد فاش نضربها هاد جوج إكس باش نضربها باش نحصل على 6 نضربها في 3، يعني إلا وليت نشاط هادشي غنطيح بداكشي الأول. جوج إكس في جوج إكس هي شحال؟ هي 4 إكس أس 2 و جوج إكس في 3 جوج 3 6 وفي إكس هي 6 إكس. ناخدو هاد المثال آخر، عندي هنا 36 إكس إيكغيك ناقص إكس إيكغيك أس 2. لاحظ كاينة إكس إيكغيك، دونك العامل المشترك هو إكس إيكغيك. فاش نضرب هاد الإكس إيكغيك في الأول نضربها في 36، وفاش نضربها هادي هاد إكس إيكغيك باش نحصل على إكس إيكغيك أس 2 نضربها في إيكغيك. المثال الأول في التعميل المتطابقات الهامة، لاحظ أن عندي تشابه بين إكس أس 2 ناقص 14 إكس زائد 1. غير كنشوف عندي إكس أس 2 كنعرفها بداية متطابقة هامة. دونك شكون هي التسعود بين إكس أس 2؟ هي 7 إكس الكل أس 2، لأن 7 أس 2 هي التسعود بين إكس أس 2 راه فيها الأس ديالها، دونك هي 7 إكس الكل أس 2 ناقص. لاحظ أن هذا 14 كتكتب على شكل جوج في فاش في أ، ناخد هاد أ هو 7 إكس، شحال هي؟ جوج في 7 إكس هي شحال؟ هي 14. شحال خصها؟ شحال هو غادي يكون بي؟ هو 1 صافي. يكون مثلا عندي هنا عندي مثلا 16 صافي، وهنا عندي 4 إكس، دونك ناخدو هاد المثال ديال 16 و 4 إكس واخا ناخدوه في 1 زائد. لاحظ أن هذا هو بي، ها هو بي، ها هو بي أس 2 في التالي، دونك جوج في أ في بي هي شكون هي؟ الأول أس 2 ناقص جوج في أ في بي زائد بي أس 2 هي أ ناقص بي الكل أس 2. المثال اللي قلت عاد دابا قلت إلا كانت 4 إكس الكل أس 2 ناقص شحال تكون هنا 16 إكس زائد 16. لاحظ هنا شكون هي هاد 4 إكس؟ هي جوج إكس الكل أس 2. شكون هي هاد 16؟ هي جوج في أ جوج شحال هي 4. شحال خصني باش تكمل 16؟ خصني 4 جوج 4 في 4 16 زائد بي أس 2. بي أس 2 هو 4 أس 2. واش هو هذا؟ ها هو 4 أس 2 هي 16
دونك راهي كتكتب على الشكل ا أس 2 ناقص جوج في ا في بي زائد بي أس 2 اللي هي تكون متطابقة هامة ا ناقص بي الكل أس 2. ناخدو مثال آخر. عندي 4 إكس أس 2 ناقص 12 إكس زائد 9. شكون هي 4 إكس أس 2؟ هي جوج إكس الكل أس 2 ناقص شكون هي 12؟ هي جوج في أ. شكون هو أ؟ هو هذا جوج هي 4 إكس. ها هي 4 إكس في خصنا باش نكملو 12 3 زائد ها هي 9. شكون هي؟ 3 أس 2. واش هي بي اللي كاينة هنا؟ وي 3 زائد جوج في جوج إكس في 3 زائد 3 أس 2. دونك راه كتكتب على شكل أ ناقص أس 2 ناقص جوج في أ في بي زائد بي أس 2. دونك راهي متطابقة الهامة رقم جوج أ ناقص بي الكل أس 2 جوج إكس ناقص 3 الكل أس 2. ناخدو هاد المثال هذا. جوج إكس أس 2 ناقص جوج جذر جوج إكس زائد 1. شكون هي جوج إكس الكل أس 2؟ شكون هي جوج؟ واش ممكن نكتبوها على شكل شي حاجة أس 2؟ وي هي جذر جوج في إكس الكل أس 2 ناقص جوج في جذر جوج إكس. هاي جوج في أ في بي. شحال هو بي؟ هو واحد زائد واحد أس 2 زائد واحد أس 2 مقدنيش هنا زائد واحد أس 2. ها هي أ أس 2 ناقص جوج في أ في بي زائد بي أس 2. دونك ها هي أ ناقص بي الكل أس 2. ناخدو إي 16 إكس أس 2 ناقص واحد. شكون هي المتطابقة الهامة اللي كيكون فيها غير جوج حدود؟ غير أ أس 2 ناقص بي أس 2. أ أس 2 ناقص شي حاجة أس 2 هي المتطابقة الهامة الثالثة. غير هي مبينوها. شكون هي 16 إكس أس 2؟ هي 4 إكس الكل أس 2 حيت 16 هي 4 أس 2 ناقص واحد أس 2 هو واحد. ها هي أ أس 2 ناقص بي أس 2 اللي هي أ ناقص بي الكل أس 2. أ ناقص بي عامل ل أ زائد بي. 4 إكس ناقص واحد 4 إكس زائد واحد. هاني عملت. دونك ملي نشوف عندي جوج ديال الحدود الأول أس 2 ناقص الثاني أس 2 نفكر أنها هي أ ناقص بي عامل ل أ زائد بي. ناخد مثال آخر. عندي زد أس 2 ناقص 25. ها هي زد أس 2 ها هي شي حاجة أس 2 زد أس 2 ناقص شكون هي 25؟ هي 5 أس 2. دونك هي أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي عامل ل أ زائد بي. هذا هو التعميل. ناخد هنا مثال آخر. كنلاحظ أن عندي ك يساوي إكس ناقص جوج عامل إكس زائد 8 زائد إكس أس 2 ناقص 4. كيف قلنا دائما نسطر على العامل المشترك. كنلاحظ أن ما كيبانليش العامل المشترك ولكن تما واحد الحد اللي ممكن نعملو اللي هو هذا. ياك ممكن نعملو. أنا نشوف شنو هادي ما يمكنش تعمل دونك تبقى كيف ما هي. صافي ها هي بقات كيف ما هي. زائد ها هي زائد هاهما الأقواس وهذه غتعمل. شكون هي؟ إكس أس 2 ناقص 4 اللي هي إكس أس 2 ناقص جوج أس 2. هاهي نكتبها هنا إكس أس 2 إكس أس 2 ناقص جوج أس 2. شكون هي؟ قلنا أ أس 2 ناقص بي أس 2 ماشي هي أ ناقص بي عامل ل أ زائد بي. إكس ناقص جوج عامل إكس زائد جوج. دونك هاد إكس أس 2 ناقص 4 نعملها هي بإكس ناقص جوج عامل ل إكس زائد جوج. واضح. إذا هاد الأقواس البرانية مسبوقين بعلامة بإشارة زائد ما عندهم حتى شي دور. دونك يبقى إكس ناقص جوج عامل إكس زائد 8 زائد إكس ناقص جوج عامل إكس زائد جوج. كنلاحظ أن كاين واحد العامل مشترك. شكون هو هنا؟ ها هو يساوي كنعمل به إكس ناقص جوج عامل إكس زائد 8 عامل شنو هنا عندي زائد إكس زائد جوج. مسبوق بإشارة زائد مسبوق بإشارة زائد. دونك هاد الأقواس هادو لهذا هي إكس ناقص جوج إكس زائد 8 زائد إكس زائد جوج. إكس ناقص جوج ونحسب هادشي هذا إكس زائد إكس هي جوج إكس
8 زائد 2 هي 10. مزال. واش مازال فيها شي تعميل؟ وي مازال. كنلاحظ ان هنا كاين 2 كاين 10 او كاين 10. دونك 10 هي 5 في 2. دونك هي x ناقص 2 عامل، هنا يقدروا يتعاملوا بالجوج عامل x زائد 5. لاحظ ان عندي x ناقص 2، هاد الجوج هادي واش تقدر تخرج على برا؟ وي، لان عندي a في b في c. a في دونك هاد القوس هذا ما عندوش حتى شي دور هادو. دونك تكتب هي x ناقص 2 في 2 في x زائد 5. دونك هاد الجوج الكتابة وصا باش تبان الكتابة مزيانة. x ناقص 2 عامل x زائد 5. بحال قلنا a في b في c، بحال قلنا b في a في c. بحال كتقول 1 في 2 في 3، بحال كتقول 3 في 2 في 1، بحال. دونك هي جوج خرجناها. الرقم كيكون في الاول ارقام عدد الحروف، كنقولو شي x 2، كنقولو 2 x. داكشي علاش كتبنا داك 2. ونتمنى تكون واضحة. ناخدو مثال اخر. عندي L تساوي 2 x أس 2 ناقص 5 زائد جذر 2 x ناقص 5 عامل 3 جذر 2 x زائد 3. واش كاين شي عامل مشترك؟ هنا ما بانليش، ولكن كتبان لي هنا كاينه 2 x أس 2 ناقص 5. قلنا دائما يبان لي شي حاجه فيها الأس 2 ناقص شي حاجه. جوج ديال الحدود نفكر في المتطابقه الهامه رقم 3. دونك هادي واش ممكن تكتبها على شي حاجه أس 2، وهادي واش ممكن نكتبها على شي حاجه أس 2. زائد هذا يبقى كيف ما هو، لان ما في معمل اصلا معمل. دابا خصني نعمل هادي ما معملاش، فيها الزائد، هادي فيها الضرب. قلنا تحويل المجموع الى جداء. هنا كاين جداء، هنا ما كاينش جداء، كاين مجموع، يعني مجموع او فرق. نحاول نكتب هادي بشي حاجه أس 2. x هي x و2 شكون هي جذر 2. جذر 2 x الكل أس 2. شكون هي 5؟ شي حاجه تعطيني هي جذر 5. جذر 5 نعطي درت لها أس 2 هي 5. دونك شكون هي a أس 2 ناقص b أس 2؟ هي a ناقص b عامل a زائد b. زائد نكتب هاد الكتابة هادي. واش كاين دابا عامل مشترك؟ وي. فين هو؟ سطر عليه ونعمل به. جذر 2 x ناقص جذر 5 عامل نضرب في شي حاجة بيناتهم زائد نضرب في شي حاجة. فاش نضرب هذا نضرب في جذر 2 x زائد جذر 5. هذا فاش نضرب في 3 جذر 2 x بلس 3. دونك لاحظ ان هذا مسبوق بزائد حتى هذا مسبوق بزائد. دونك لا داعي لداك الاخواص، تبقى هي جذر 2 x ناقص جذر 5 عامل جذر 2 x زائد جذر 5 زائد 3 جذر 2 x زائد 3. اللي غي تقدروا تحسبوا نحسبوهم. جذر 2 x ناقص جذر 5 جذر 2 x 3 جذر 2 جذر 2 3 جذر 2. واش تقدروا تحسبوا؟ وي. جذر 2 زائد 3 جذر 2. هنا وحده وهنا 3. دونك مرة ديال جذر 2 x جذر 5 زائد 3. ما تقدروش تحسبوا. هذا عدد لا جذري وهذا عدد صحيح طبيعي. جذر 5 عدد لا جذري و 3 عدد صحيح طبيعي ميمكنش تحسبو. دونك كتبقى جذر 5 زائد 3. نتمنى تكون واضحة. المهم حاولوا تعاودوا هاد التمارين اللي درنا، هاد التمارين التطبيقية، حاولوا تعاودوهم بعلامة يعني بيديكم بدون ماشي غير تبقى تفرج في الفيديو. ونتمنى تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. إلا كان شي تساؤل ولا شي حاجة خليوه في التعاليق، خليو التساؤلات ديالكم في التعاليق. وشكرا لكم.